ليه صوت المرأة عورة؟ قبل ما نسأل ليه نسأل هل صوت المرأة عورة؟ وده اللي احنا بنعمله في القناة هنا، ان احنا بنسأل كل حاجة عشان احنا هنتسأل على كل حاجة. قبل ما نعرف ليه خلينا نسمع الآية دي كده. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. هل في أي حاجة تانية بتقول إن صوت المرأة عورة؟ لا، مفيش حديث بيقول كده، مفيش آية بتقول كده. في أمر من ربنا إن احنا من نرققش صوتنا او من عليه صوتنا، طبعا ده للمؤمنين كلهم، ولكن ما نقولش حاجه بلين او بدلع او باي حاجه، عشان ما